كشريط وصول بعد ماراثون طويل، كأول قطرة مطر، كوجه نبي ورع، كدهشة طفل فقير، هي فرحة البدايات. أغرز أصابعك واجتث فرحتها، لا بأس أن يتراقص قلبك طربا لموسيقاها، لكن لا يحرضنك الشغف ويغيب حدسك بلمعانها. فالنظارة الوردية تعمي العيون وتخفت صوت الحقيقة، وكل جروحنا مخلفات نيران صديقة. تمهل، فالحب لا يؤخذ على عجل.